السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم يا البنات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير عليكم. ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي باحسن احوالكم انتوما والعائله تاعكم. اليوم حبيت ندير معاكم هاد العجيجات تاع القرعه، كاين اللي يسميهم معقوده القرعه، كاين اللي يسميهم خبيزات، يعني كل واحد وش يسميهم. المهم انها قنبله في البنه وتوجد معاك في زمن قياسي. نتمنى فقط انكم تتبعوا الفيديو للاخر. انا جبت هنا 3 حبات تاع القرعه، نقيتهم مليح، غسلتهم، سكرفشتهم شويه هكا من الفوق، ومن بعد نجيب السكرفاج تاعنا الخشين ونبدا نسكرفج. انا درت قيس 3 حبات، انت لك الاختيار على حسب عدد افراد العائله. كيما قلت لك نسكرفجوهم في السكرفاج الخشين باش نسهلوا على روحنا. وبعد ما كملت نروحوا لمرحله التتبيل. نديبوا شويه تاع الثوم مسكرفج تانيك، شويه تاع كركم باش نعطوا له لون، فلفل كحل، عكري حار، وشويه برك تاع الكمون. ومن بعد البيض على حساب الكميه اللي عندك. كيما انا راح نجرب 2 حبات ونشوف اسكو نزيد الثالثه ولا لا. نخلط كامل المكونات. اذا لحق البيض تاعك الكامل القرعه تاعنا لتم تحبسي. اذا شتي باللي كاين جهات يعني ما تشمخوش في القرعه تاعنا نزيدوا الحبه الثالثه. كيما انا هنا راح نزيد الحبه الثالثه ونخلط مليح. وشوفوا يعني القوام اللي تتحصلوا عليه. وباش هذاك البيض ما يقعدش متحجر لنا لتحت، هنا راح نجيبو تلت مغارف تاع الفارينه. والمكون السحري اللي راح يخلي القرعه تاعك طريه ومنفخه، يعني باش ما تجيكش الخبيزات تاعك مبلاطيين، راح نديرو وحده تاع كيس خميره كيميائيه. ونخلط مليح المكونات تاعنا هكذا. ودوك نوري لكم في الاخير القوام اللي تتحصلوا عليه. يعني هذيك الفارينه راح تنشف لنا شويه. شوفوا كيفاش ولا. ها يجي حاكم روحوا شويه، شتو. ونروحوا للمرحله المواليه، مرحله القليان هي اهم مرحله. شوفوا نحطوا شويه تاع الزيت، نخلوا الزيت تاعنا يسخن، نقصوا في النار. وكيما راكم تشوفوا راني نحط بمغرف وحده تكفي، ما نديرش كتر، مغرف وحده لخاطر راهي فيها الخميره وتتنفخ. وقبل ما تحطوا المكون تاعكم خلطوا مليح، لخاطر هذاك البيض يهبط لكم شويه لتحت، لازم يتخلط مليح مع القرعه تاعنا هكذا. وشوفوا كي تبداو يعني تقلبوا فيها تزيد تتنفخ ومتي تولي كي الكاطو. شوفوا يعني خرجت ما شاء الله. هنا اللي بداو طيبوا فيها غير بالعقل، ما تطلقوش النار باش طيب معاكم القرعه. كاين اللي شتهم يديروا معاها البطاطا ويديروا معاها الزروديه. البطاطا يعني طيب بسهوله، بصح الزروديه شويه. على هذا ما نحب ندير القرعه وحدها، يعني باش نسهل على روحي. وماذا بكم تعطوهم شويه تحميره هكذا بزياده باش تضمنوا باللي القرعه تاعكم راهي طيبه هكذا. ونزيد نعاود بنفس الكميه بنفس الطريقه، نخلط مليح المكونات قبل، ومن بعد نرفد بالمغرف وحده ونبلاطيها شويه. ومن بعد بهذاك الماء اللي يهبط لك لتحت، هذاك البيض اللي لتحت نزيد نحطه من الفوق ونطيب غير بالعقل. اذا هذه الوصفه تقدري تقدميها مع صوص طوماط، تحبي تزيدي تقلي معاها شويه تاع الفريت ولا سلطه، يعني انت يا حره. المهم انها قنبله في البنه، صدقوني بزاف بزاف بنينه. والحاجه اللي عجبتني فيها طيب في وقفه، يعني ما يشرح تدي لك الوقت. وخاصه يعني في الصيف، يعني من الاكلات الصيفيه الخفيفه. نتمنى انه تكون الوصفه تاعنا عجبتكم اليوم. اذا عجبتكم ما تنسونيش البنات باللايك. نوري لكم يعني القوام تاعها، نفرغ عليها شويه تاع لاصوص. وشوفوها يعني كيفاش راهي منفخه، يعني تهبل تهبل يا البنات هكذا. ونقسمها لكم. شتو راهي طايبه مليح بيسك طيبتها على نار قليله. اذا عجبتكم البنات
كما قلت لكم ما تنسونيش باللايك، وإن شاء الله نتلاقاو في وصفات أخرى في مملكة الطبخ والتدابير. سلام.